صباح الخير، أصبحنا على خير وأمسينا على خير بفضل الله. وعطر الورد في الإصباح ما أذكاه، ونور الصبح في الإشراق ما أبهاه. فمن خلق الصباح لنا وشق ضياه؟ فسبح فالق الإصباح ذاك الله. ونسكن في هدوء الليل يغشانا، تأمل في النجوم الزهر تحت سماه. فما بين السماء والأرض آيات، بأن الله ربي لا إله سواه. فلا تغفل عن الأذكار كل مساء، وفي الإصباح تسبيحا بحمد الله.